السلام عليكم، اهلا وسهلا الاخوان الاخوات. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ لا شويه. هو اخوكم مول الماسك رجع عندكم، عاود رجع بالفيديو جديد، يوم جديد ما شاء الله. بلا ما نقول لكم فين غادي، راه كتشوفوا باليزه الشنطة ما شاء الله. ما شاء الله غادي ان شاء الله كما كتشوفوا الاخوان، غادي ان شاء الله اليوم غاديين المغرب ان شاء الله باذن الله. فهمت الاخوان؟ غاديين المغرب ما شاء الله باذن الله. الاخوان اليوم شفت واحد الفيديو، بزاف الفيديوهات شفت اليوم، كاع كيقولوا لك اليوم هاد العام الجالية بزاف ما دخلوش المغرب، تما دخلوا الجالية دخلوا القليل، ماشي بحال ديما، فهمتونا؟ قال لك داروا سميتو، داروا اللي ضرب، داروا ما بغاوش يجيو للمغرب، فهمتوا لا؟ بغيت نقول لهم انا حنايا بغينا، انا حنايا نجيو الاخوان، حنا حيدوا لينا كلشي ماشي المغرب، ما تحيدوش لينا. والله العظيم راه الجالية كتوحش البلاد ديالها الصراحة والله. واخا المعاناة شي مرات كتلقى الاسعار غالية سميتو، ماشي مع ذلك الانسان كيتقاتل باش يمشي كل عام المغرب، كيحاول ما امكن يمشي واحد المرة على الاقل الانسان يمشي واحد المرة، فهمتوا ولا؟ انا كنت شي مرات الاخوان كنمشي جوج ثلاثة في المغرب، ثلاثة الخطرات في العام والله العظيم. الانسان كيتوحش بلادو، ولا الا ما توحشتيش بلادك واش غادي توحش؟ هنا الغربة غير يدوز عليك واحد العام ما مشيتيش غادي ما تكونش مزيان، فهمتوا لا؟ باش الانسان يحاول يمشي لبلادو. اللي كيقول لك هاد العام بزاف الجالية ما دخلوش، وكل واحد لا حسن عاون، كل واحد والظروف ديالو، فهمتوا لا؟ الا نيشان بصح انا ما عرفتش، انا سمعت غير هذيك الفيديوهات واش بصح ولا لا، كيقول لك هاد العام ما دخلوش بزاف، واش الله اعلم. غادي نمشي ونشوف هاد الخبر واش صحيح ولا ماشي صحيح. غادي ناكد لكم الخبر واش صحيح ولا غير صحيح. شوفوا الاخوان راه كلشي الناس كلشي ناعسه والله العظيم. شوف انا دابا كنستنى، انا ساكن هنايا دابا، نمشي واحد المدينة بعيدة، غادي نقبط ال train كبير، ومن تماك غادي نقبط الطيارة، عندي تما الطيارة، فهمتونا؟ المهم الاخوان بقاو معنا. شوف الاخوان كلشي ناعس، ام الماسك راه في الطريق الى المغرب ان شاء الله باذن الله. المهم غادي نصوروا هذا الفيديو ان شاء الله، كنصورو لكم اليوم، ومن بعد غادي نحطو، غادي تشوفوا ان شاء الله. شوف كلشي ناعس الله، غير خوكم مول الماسك. والله العظيم كلشي ناعس. انا شوف انا ما نعسش، انا الاخوان والله ما نعستوش. عرفتوا علاش؟ انا خفت ننعس يديني النعاس، وانا عندي ال train بكري، فهمتوا لا؟ عندي ال train مع 5، راه دابا 4، عندي ال train مع 5. واش درت؟ قلت ندير نشد الطريق، ندير لكم هذا الفيديو خفيف وظريف. المهم بقى معنا الاخوان، ما تزبيوش، اي بلاصة وصلت غادي نصور لكم صافي. يلا ما تزبيوش، بقاو معنا. فهمتي الاخوان؟ هو مول الماسك، هو مول الماسك بالليل، سافر بالليل، الناس ناعسين. الله العظيم انا والبليزه ديالي وصافي. ومازال عاد شوف بشحال بقى له، 37 دقيقة، كتشوفوها يمكن مغم ما تبانش مزياناش، صح؟ 36 دقيقة اللي بقات له عاد. المهم نص ساعة غادي يجي الترين. قلت لكم الاخوان، والله ما نعست اليوم، حيت الا نعست خفت يديني النعاس، فهمتي ولا؟ وانا عندي ال train بكري، فهمتي ولا؟ قلت اللهم نبقى فايق، فهمتي ولا؟ والله العظيم نحاول. شوفوا الاخوان، نحاول حتى في المغرب نبقاو ندير لكم حتى تما فيديوهات ولا لايفات. برنامج الزواج حتى نرجع الاخوان، غادي نرجع ان شاء الله من سميتو، غادي نرجع، قول لي، من المغرب ان شاء الله، ونبقاو نديرو برنامج الزواج. غادي نرجعو بقوة، حيت عرفتوا علاش؟ والله العظيم الا بزاف الناس كيقولوا لي علاش ما كديرش اللايفات، علاش كيسولوا فيا، فهمتوا؟ والله العظيم بزاف الناس كيقولوا لي ايوا خليوني خليونا خليوني خلينا نتزوجوا. والله العظيم، وان شاء الله غادي نوليو. ان شاء الله مور العطلة غادي نرجعوا ان شاء الله بقوه. البرنامج الزواج راه مستمر الاخوان، ولا الله برنامج الزواج مستمر. جيت مع هذيك الكاس العالم، دابا العطله، ولا وغبرت عليكم بزاف، بزاف الناس كيسولوني، كيسولوا عليا في الخاص، الله، ومشكورين مشكورين بزاف والله. هنايا في الالمان الاخوان راه الحرارة نقصات شويه، نقصات. اليوم 24 درجه، كانت 24 درجه ديال الحراره، مزيان، ولكن كان فيه الهواء، الانسان كيتنفس شويه، الحمد لله. وانا سمعت في المغرب راه الحراره بزاف ديال بصح. خير خير ان شاء الله. عليك شوف هذيك ال sac الفوقانية، عرفتي شحال من مرة كيمشي معايا المغرب؟ شي ثلاثة الخطرات ولا اكثر، الله ما عقلت. المهم ثلاثة الخطرات عقلت عليها، والله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله الاخوان. دابا باقي عاد نص ساعة، باقي نص ساعة باش يجي ال train نمشيو ان شاء الله. المهم الاخوان، غادي نوقف هذا الفيديو هنايا ومن بعد. المهم ما تزبيوش الاخوان، انا النهار كامل نتوما معايا، فين ما وصلت غادي نصور لكم، صافي. غادي تشوفوا اخوكم والماسك فين غادي، غادي تونسوني في الرحلة ديالي، صافي. يلا تهلاو لي فروسكم الاخوان، ومن بعد ان شاء الله. يلا مع السلامه.